بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ابني بفضلك وتصدق علي بعفوك أي رب جللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك فلو اطلع اليوم على ذنبي غيرك ما فعلته ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبته لا لأنك أهون الناظرين وأخف المتلئين بل لأنك يا رب خير الساترين بل لأنك يا رب خير الساترين وحكم الحاكمين وأكرم الأكرمين ستار العيوب غفار الذنوب علام الغيوب تستر الذنب بكرمك وتؤخر العقوبة بعلمك فلك الحمد على حلمك بعد علمك وعلى عفوك بعد قدرتك ويحملني ويجرئني على معصيتك علمك غني ويدعوني إلى قلة الحياء سترك علي ويسرعني إلى التبثب على مهارمك معرفتي بسعة رحمتك وعظيم عفوك يا حليم يا كريم يا حي يا قيوم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا قديم المن يا قديم الإحسان أين سترك الجميل أين عفوك الجليل أين فرجك القريب أين غياثك السريع أين رحمتك الواسعة أين عطاياك الفاضلة أين مواهبك الهنيئة أين صنائعك السنية أين فضلك العظيم أين منك الجسيم أين إحسانك القديم أين كرمك يا كريم
بهی فاستنقذنی و برحمتک فخلصنی. کرامتت کجاست ای کریم ترین بخشندگان؟ مولای من با همون کرامتت ما رو دریاب، دستمونو بگیر از گناه، از غیر خودت، از عذاب آزادمون کن خدا. و برحمتک فخلصنی یا محسن یا مجمل یا منعم یا مفضل. لست اتکل فی النجات من عقابک علی اعمالنا بل بفضلک علینا لأنك أهل التقوى وأهل المغفرة. تبدأ بالإحسان أمور وتعفو عن الذنب كرمور. فما ندري ما نشكر أجميلا ما تنشر أم قبيحا ما تستر أم عظيما ما أبليت وأولمت أم كثيرا ما منه نجيت وآفت. يا حبيبا من تحبب إليك ويا قرة عين من لاذ بك وانقطع إليك. أنت المحسن ونحن المسيئون فتجاوز يا ربي عن قبيح ما عندنا بجميل ما عندك. وأي جهل يا رب لا يسعه وجودك أو أي زمان أطول من أناتك. وما قدر أعمالنا في جنب نعمك وكيف نستكثر أعمالا نقابل بها كرمك. بل كيف يضيق على المذنبين ما وسعهم من رحمتك. يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة فبعزتك يا سيدي لو نرتني ما برئت من بابك ولا كففت عن تملقك. دستت تملق و چاپلوسی بر نمی دارم که هر جایی تملق بده غیر از در خونه خدا. ولا کففت عن تملقک لمن تها الی من المعرفت بجودک و کرمک. و انت الفاعل لما تشاء تعذب من تشاء بما تشاء كيف تشاء و ترحم من تشاء بما تشاء كيف تشاء. لا تسأل عن فعلك
ولا تنازع في ملكك ولا تشارك في أمرك ولا تضاد في حكمك ولا يعترض عليك أحد في تدبيرك لك الخير والأمر تبارك الله رب العالمين يا رب هذا مقام من لاذ به